قرب من عندك عبد الهادي مشوا المجموعه اللي عندك. فيصل انا شايف عبد الهادي. ها مادام وصلت لحد هنا يبقى ليك نصيب تسمع أجمل تفاصيل عن حياة النبي صلى الله عليه وسلم اللي ممكن تكون لأول مرة هتعرفها، اللي هتخليك تحبه أكتر ما أنت بتحبه بإذن الله. وصل على النبي ويلا نبدأ. النبي صلى الله عليه وسلم ماشي في طريق وفجأة حد يشده جامد من هدومه لدرجة إن الشدة تعلم في رقبته، فيلتفت كده يلاقي واحد بيقول له اعطني من مال الله الذي عندك، اعطني من مال الله إنه ليس بمالك ولا مال أبيك. فالنبي صلى الله عليه وسلم اللي كله رحمة ورأفة يلتفت له ويتبسم ويأمر له بعطاء، يقول لهم ادوا له فلوس. النبي صلى الله عليه وسلم لما كان حد بيسلم عليه كان النبي يفضل حاطط ايده في ايد اللي بيسلم عليه، ما كانش يشيلها لحد ما اللي بيسلم عليه هو اللي يشيل ايده من كتر رأفته ورحمته وحنيته بالمسلمين. النبي صلى الله عليه وسلم لما كان حد بيموت من أصحابه كان بيروح يزور عياله في نفس اليوم عشان يهون عليهم ويواسيهم. النبي صلى الله عليه وسلم ما كانش بينام إلا لما يتأكد إن أهل الصفة فقراء المسلمين اتعشوا. النبي صلى الله عليه وسلم كان ليه خادم اسمه ربيعة. ربيعة ده كان النبي كل شوية يقول له تزوجت يا ربيعة، انت اتجوزت؟ فربيعة يقول له لا يا رسول الله. كل ما يشوفه يسأله لحد ما النبي صلى الله عليه وسلم جوزه، شاف له عروسة وجاب له الذهب وجاب له وليمة الفرح. كان في طفل اسمه عمير، طفل صغير، كان النبي صلى الله عليه وسلم كل يوم وهو معدي من قدام بيته كده يشوفه بيلعب بعصفور وفرحان، فالنبي صلى الله عليه وسلم يقول له يا عمير ماذا فعل النغير؟ النغير عصفورك عامل ايه؟ فالطفل كل مرة يبتسم ويفرح بسؤال النبي صلى الله عليه وسلم، لحد ما في مرة النبي صلى الله عليه وسلم لقى العمير ده قاعد متضايق حزين شوية، فقال له يا عمير ماذا فعل النغير؟ فقال له عصفوري مات يا رسول الله. فالنبي صلى الله عليه وسلم الليلة دي راح بيت مع الطفل ده عشان يهون عليه زعله على عصفور. سيدنا أنس بن مالك وهو عنده 10 سنين كان خادم للنبي صلى الله عليه وسلم. ففي مرة سيدنا أنس بيحكي بيقول إن سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم قال له اقضي لي حاجة يا أنس، وداه مشوار. فسيدنا أنس قال له لا أفعل، طفل صغير، ومشي راح يلعب مع الأطفال في الشارع. فالنبي صلى الله عليه وسلم بعد وقت طلع الشارع لقى الطفل أنس سيدنا أنس بن مالك بيلعب مع الأطفال. فالنبي صلى الله عليه وسلم حضن سيدنا أنس من ظهره وقال له يا أنس هلا فعلت ما طلبته منك صلى الله عليه وسلم. وهو بيصلي إمام بالمسلمين لو كان صلى الله عليه وسلم سمع طفل بيبكي مع أمه كان بيعجل في الصلاة علشان ما يقطعش قلب الأم على ابنها وهو بيعيط. الكفار كانوا بيأذوه في ماله ونفسه صلى الله عليه وسلم، وكانوا بيرموه بالحجارة، وكان يمسح الدم من على وجهه ويقول اللهم اهدي قومي فإنهم لا يعلمون. كان لما بيشوف أطفال في الشارع كان بيسلم عليهم ويكلمهم ويلعبهم. النبي صلى الله عليه وسلم داخل يصلي بالصحابة العشاء، المؤذن أقام الصلاة وخلاص هيصلي يقول الله أكبر، دخل راجل غريب على المسجد عايز النبي في كلمتين، فوقف يتكلم مع النبي والنبي يسمعه، وهو يتكلم مع النبي والنبي يسمعه، طول قوي، والنبي صلى الله عليه وسلم مش عايز يكسفه ويحرجه ويقول له احنا هنصلي خلاص، لدرجة ان بعض الصحابة ناموا وهم مستنيين النبي صلى الله عليه وسلم، والنبي مش عايز يكسف الراجل صلى الله عليه وسلم. المغيرة بن شعبة عزم النبي صلى الله عليه وسلم فمر على لحمة مشوية، فالنبي صلى الله عليه وسلم لبى وراح، وكمان كان هو اللي بيقطع للمغيرة بن شعبة منابه من اللحم. فمر النبي صلى الله عليه وسلم بيصلي بالصحابة وسجد وطول قوي في السجود، فحد من الصحابة قلق على النبي صلى الله عليه وسلم فرفع راسه وبيبص على النبي، لقى النبي مطول في السجود علشان أحفاده طلعوا فوق ظهره، والنبي مش عايز يفزعهم ولا يخوفهم ولا يوقعهم، ففضل مطول في السجود لحد ما أحفاده يخلصوا قاعدة على ظهره صلى الله عليه وسلم وينزلوا. النبي صلى الله عليه وسلم ساعات وهو بيصلي كان بيشيل بنت السيدة زينب على دراعه، وهو واقف يشيلها، وهو راكع أو ساجد ينزلها، ولما يجي يقف يرفعها تاني على دراعه صلى الله عليه وسلم. النبي صلى الله عليه وسلم في مرة بيخطب على المنبر وشايف من بعيد حفيده جاي بيجري عليه، وهو على المنبر وحفيده على الأرض وعمال يقع ويقوم يقع ويقوم، فالنبي الرحمة المهداة صلى الله عليه وسلم ينزل من على المنبر ويقطع الخطبة ويشيل حفيده على دراعه ويطلع على المنبر تاني صلى الله عليه وسلم.
كان بيسدد لأصحابه ديونهم، وكان بيمسح بإيده على رأس اليتيم. النبي صلى الله عليه وسلم حرك جيوش علشان واحد يهودي غلط في واحدة مسلمة. النبي صلى الله عليه وسلم غضب لما أحد الصحابة ولع في جحر نمل وقال لا يعذب بالنار إلا رب النار. ما كانش بيحب ان حد يقوم يقف له من باب التعظيم، ولا ان حد من باب التبجيل يمشي وراه. النبي صلى الله عليه وسلم عمره ما قال على أكلة وحشة ولا قال على أكلة ما بحبهاش. ما عاب رسول الله صلى الله عليه وسلم طعاما قط. النبي صلى الله عليه وسلم كان أوسع الناس صدرا صلى الله عليه وسلم، ما بيزعلش من حد ولا بيغضب لنفسه أبدا. ولما حد كان بيناقشه ما كانش همه ان هو اللي ينتصر ويطلع صح. وكان أحسنهم عشيرة وأليانهم عريكة، أحسن حد تعاشره. لما كان حد غريب جاي من بلد غريبة وما يعرفش النبي ولا يعرف الصحابة، ما كانش بيعرف مين النبي ومين الصحابة. كان النبي صلى الله عليه وسلم قاعد على الأرض مع الصحابة زيه زيهم، بياكل من نفس الأكل اللي بياكلوا منه، وبيقعد على نفس الأرض اللي بيقعدوا عليها. كان جميل صلى الله عليه وسلم. عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال عن النبي صلى الله عليه وسلم: ما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم فاحشا ولا متفحشا. السيدة صفية زوجة النبي صلى الله عليه وسلم في مرة عملت للنبي صلى الله عليه وسلم طبق أكل، وكان النبي صلى الله عليه وسلم اليوم ده حجرة عائشة رضي الله عنها، والنبي صلى الله عليه وسلم ساعتها كان قاعد مع بعض الصحابة. فالسيدة عائشة أول لما عرفت إن طبق الأكل ده جاي من عند السيدة صفية فرمته على الأرض. فالنبي صلى الله عليه وسلم يتبسم وينزل على الأرض يلم الأكل وينظر لأصحابه ويقول لهم: غارت أمكم غارت أمكم. النبي صلى الله عليه وسلم في مرة وقف الجيش كله عشان عقد السيدة عائشة وقع. في جار للنبي صلى الله عليه وسلم في مرة عزم النبي صلى الله عليه وسلم فقال له: لا آتي إلا بعائشة. فمرة السيدة عائشة رضي الله عنها زعلت النبي صلى الله عليه وسلم، فسيدنا أبو بكر الصديق كان بيحب النبي قوي، فجاي يضرب بنته، جاي يضرب السيدة عائشة، فبنته وهي مزعلة النبي فاستخبت في النبي صلى الله عليه وسلم. كان بيتسابق مع زوجته عائشة رضي الله عنها، وكان بيقعد معاها ويسهر ويتكلم معاها كتير بالليل. وفي مرة خلى الجيش يدي ظهره للسيدة عائشة عشان يسابق السيدة عائشة. وفي مرة النبي صلى الله عليه وسلم في يوم العيد وقف السيدة عائشة في جنب المسجد كده جنب شباك علشان يفرجها على الأحباش وهم بيلعبوا بالأسهم يوم العيد. كان صلى الله عليه وسلم يقعد جنب السيدة عائشة بالليل ويقول لها: أتأذنين لي يا عائشة أن أقوم أتعبد لربي؟ بيستأذن زوجته قبل ما يقوم يصلي صلى الله عليه وسلم. كان صلى الله عليه وسلم بيخدم نفسه وبيخدم أهله، وكان صلى الله عليه وسلم بيخيط ثوبه ويصلح حذائه، وكان صلى الله عليه وسلم أحيانا يكنس البيت. جدة خادم النبي صلى الله عليه وسلم في مرة عزمت النبي صلى الله عليه وسلم على الأكل وراح لها. راجل كبير واقف بيكلم النبي، ففي الحديث بيقول: كانت ترتعد فرائسه، يعني جسمه بيترج بيرتعش من الإحراج ومن الكسوف. النبي ليه هيبة صلى الله عليه وسلم، فالنبي صلى الله عليه وسلم يهون عليه يقول له: اهدى إنك تكلم ابن امرأة كانت تأكل القديد. عايز يقول له من تواضعه صلى الله عليه وسلم وأدبه: انت بتكلم حد بسيط. سيدنا أنس رضي الله عنه اللي خدم النبي صلى الله عليه وسلم 10 سنين قال: ما قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم على شيء فعلته لما فعلت، وعلى شيء لم أفعله لما لم تفعل. كان جميل صلى الله عليه وسلم. النبي صلى الله عليه وسلم كان نفسه في ولد، ولما ربنا سبحانه وتعالى رزقه بولد وسماه إبراهيم قعد معاه شوية ومات. في نفس اليوم اللي سيدنا إبراهيم ابن النبي صلى الله عليه وسلم مات فيه الشمس خسفت، فقعد يصلي ونسي ابنه وصلى بالمؤمنين، نسي ابنه خالص. وهو ساجد في الصلاة قاعد يقول: اللهم إنك قد وعدتني ألا تعذبهم وأنا فيهم، اللهم إنك قد وعدتني ألا تعذبهم وهم يستغفرون. يا رب أنا نسيت ابني وفاكر المؤمنين دلوقتي، بس يا رب ما تعذبهمش. نسي موت ابنه وقعد يدعي لنا احنا صلى الله عليه وسلم. فمرة كان مسافر مع أصحابه فجي وقت الأكل، فحد من الصحابة قال: أنا أذبح لكم الشاة، وحد من الصحابة قال: وأنا أسلخ لكم الشاة. النبي صلى الله عليه وسلم قال: وأنا أجمع لكم الحطب. أجمع لكم الحطب؟ قالوا له: نكفيك هذا يا رسول الله؟ قال: أعلم، ولكن الله عز وجل لا يحب أن يرى عبده متميزا على أقرانه صلى الله عليه وسلم. جبل أحد كان بيحب النبي صلى الله عليه وسلم، حتى الجبل حتى الجماد. النبي واقف صلى الله عليه وسلم على جبل أحد ويقول: أما هذا فجبل يحبنا ونحبه. النبي صلى الله عليه وسلم بيخطب على المنبر في مرة، فالنبي صلى الله عليه وسلم والصحابة سمعوا صوت أنين، حد بيعيط في المسجد، صوت أنين بكاء. فالنبي صلى الله عليه وسلم يركز يلاقي إن جذع النخل
اللي كان النبي صلى الله عليه وسلم بيقف يخطب عليه قبل ما الصحابة يصمموا له ويصنعوا له منبر يقف يخطب عليه، انه بيبكي. فنزل حضن الجذع، نزل حضن الجذع لحد ما الجذع سكت، وبص للصحابة وقال: إن لم أحتضنه لظل يبكي ويئن إلى يوم القيامة. حتى الجماد بيحب النبي صلى الله عليه وسلم. مرة النبي صلى الله عليه وسلم بيسوي الصفوف قبل غزوة بدر، وكان في صحابي اسمه سواد واقف قدام النبي صلى الله عليه وسلم. فالنبي صلى الله عليه وسلم بيقول له: تأخر يا سواد، فما سمعش، فكانت بطنه مكشوفة. فالنبي صلى الله عليه وسلم مسك عصا صغيرة كده فخبط سيدنا سواد على بطنه بالعصاية. فسيدنا سواد قال له: أوجعتني يا رسول الله. فالنبي من غير تفكير ادى لسواد العصاية وقال له: اقتص مني يا سواد، اضربني زي ما ضربتك. النبي اللي بيقول كده؟ النبي اللي بيقول كده. فسيدنا سواد يقول له: كنت كاشف لبطني يا رسول الله. فالنبي يفتح رداءه ويقول له: اقتص مني يا سواد. سيدنا سواد ينزل يقبل بطن النبي صلى الله عليه وسلم، يقول له: احنا داخلين على حرب وقتال وممكن ما اشوفكش تاني يا رسول الله، فعايز احضنك واخر جلدي يبقى لمس جلدي هو جلدك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. أحد الصحابة بص للنبي صلى الله عليه وسلم وقال: فضلت أنظر للنبي وأنظر للقمر فرأيت النبي أجمل من القمر. وأحد الصحابة قال إن وجه النبي كقطعة قمر صلى الله عليه وسلم. لما كان بيفرح صلى الله عليه وسلم كان وجهه بينور، ولما كان بيزعل كان أصحابه وزوجاته يعرفوا ذلك في وجهه، كانوا بيعرفوا إن في حاجة مضايقاه. طيب وجميل صلى الله عليه وسلم. واحد لسه مش فاهم في الإسلام دخل المسجد النبوي والصحابة والنبي قاعدين ولسه مش فاهم أي حاجة، وقف عند حيطة وحاول يعمل حمام، حاول يتبول. فالصحابة جايين يجروا عليه، المشهد ما عجبهمش، فالنبي صلى الله عليه وسلم قال لهم: لا تقطعوا عليه بولته، ما تفزعوهوش دلوقتي. فبعد ما الراجل خلص النبي صلى الله عليه وسلم راح له، والنبي اتكلم معاه بكل رأفة ورحمة وقال له ان مساجد الله ما اتعملتش لده، وكلم الراجل وكلمه برأفة ورحمة لحد ما الراجل استعجب ان في حد بالرحمة دي، ورفع ايديه وقال: اللهم ارحمني ومحمدا ولا ترحم معنا أحد، من كتر ما حس إن النبي هو أرحم حد ماشي على وجه الأرض صلى الله عليه وسلم. كل نبي كان ليه دعوة مستجابة يدعي بيها على قومه أول لما يحس إن هم بيأذوه بس ما فيش منهم أمل. إلا النبي صلى الله عليه وسلم كان ليه نفس الدعوة بس ادخرها لأمته يوم القيامة، وقال: أما دعوتي فادخرتها لأمتي ليوم القيامة، عشان أدعي لهم واشفع لهم يوم القيامة عند ربنا صلى الله عليه وسلم. فمرة راح زار مقابر أصحابه وقال وهو واقف هناك: اشتقت إلى أحبابي. فالصحابة قالوا له: أولسنا أحبابك يا رسول الله؟ قال: بل أنتم أصحابي، ولكن أحبابي اسمع أقوام يأتون من بعدي يؤمنون بي ولم يروني صلى الله عليه وسلم. فمرة شاب دخل على النبي في المسجد وهو واقف بيخطب بالناس، فقال له: يا رسول الله ائذن لي في الزنا. بيقول للنبي كده والنبي واقف في المسجد وبيخطب وحواليه الصحابة وحواليه أبو بكر وحواليه عمر. فالنبي يقرب منه بكل هدوء ويحط إيده على صدره ويقول: اللهم أصلح صدره، اللهم اهدئ فرجه. ويبص للشاب ويقول له: أترضاه لأمك؟ يقول له: لا يا رسول الله. يقول له: أترضاه لأختك؟ يقول له: لا يا رسول الله. فالشاب يخرج من المسجد وهو بيقسم بالله إنه ما بيكرهش حاجة أكتر من الزنا. كان في ست غلبانة مهمتها بس إن هي تكنس المسجد، مسجد النبي صلى الله عليه وسلم. فالنبي لاحظ إن هي مش موجودة بقالها شوية، فسأل عليها فقالوا له: ماتت يا رسول الله. فالنبي زعل إن الصحابة ما قالولوش إن هي ماتت وما صلاش عليها وما حضرش دفنتها، غضب جدا لدرجة إن الوفي صلى الله عليه وسلم يروح يصلي عليها لوحده صلى الله عليه وسلم. كان في ست معروف عنها إن هي عندها بعض الجنون شوية، يعني في مشكلة عندها. فالنبي صلى الله عليه وسلم معدي قدامها فقالت له: يا محمد. فلفلها كده وقال لها: لبيك يا أم فلان. هي بتقول له يا محمد وهو بيقول لها لبيك يا أم فلان. فقالت له: عندي حاجة أريد أن تقضيها لي. فلها: انظري أي السكك شئتي أمشي معك أقضي لك حاجتك. شوفي أنت عايزاني أعمل لك إيه وأنا أعمله لك صلى الله عليه وسلم. الكفار في غزوة أحد حفروا له حفرة كبيرة علشان يأذوه، قالوا لو محمد قرب منها يقع فيها ويموت. وفعلا النبي يقع فيها ويقع على وجهه وهو لابس خوذة حديدة على صخرة، والخوذة تدخل في وشه. الصحابة يقعدوا فترة طويلة قوي يخرجوا الحديد من وش النبي صلى الله عليه وسلم. وش النبي كله دماء، حديد داخل في وشه، الخوذة لسه خارجة من وشه. فيرفع ايديه للسماء فيقولوا: سيدعو على الكفار. الكفار فكروا نفسهم هيهلكوا خلاص، فيرفع ايديه في عز الموقف ده ويقول: اللهم اهد قومي فإنهم لا يعلمون. في عز الأذية اللي بيأذوها للنبي الصحابة يقولوا له: ادعوا عليهم يا رسول الله. يقول لهم: لا،
إنما بعثت رحمة. وبعد سنين من الأذية يجي وقت فتح مكة. النبي صلى الله عليه وسلم داخل مكة بعد سنين من طرده منها، طردوه من بلده وخرج وعاش بره، تبعوا مسلمين كتير جدا، داخل بيهم مكة الكفار واقفين مستنيين هيحصل فيهم ايه. تخيل المشهد، هدوء تام، كفار واقفين مستنيين هيحصل فيهم ايه. النبي داخل عزيز بلده اللي طرد منها من سنين، كان خارج لوحده راجع بجيوش، ولكنه كان داخل مطأطئ رأسه على فرسه، لدرجة إن لحيته كانت واصلة لعنق فرسه. واحد من المسلمين من جيوش المسلمين قام قايل اليوم يوم الملحمة، النهاردة يوم الدم. فالنبي يبص له ويقول لا، بل اليوم يوم المرحمة. ويبص للي طردوه يقول لهم ما تظنون أني فاعل بكم؟ فيقولوا له أخ كريم ابن أخ كريم. فيقول لهم اذهبوا فأنتم الطلقاء صلى الله عليه وسلم. طب بالله عليك ما وحشكش؟ طب بالله عليك مش نفسك تشوفه وتجري عليه وتحضنه وتقول له وحشتني يا رسول الله وتكمل معاه بقية حياتك؟ بص، هو احنا اتحرمنا منه في الدنيا، بس لحد دلوقتي قدامنا ان احنا ما نتحرمش منه في الجنة، ومش هتيجي غير اننا نتبع حق الاتباع. ولو اتبعنا النبي صلى الله عليه وسلم واتبعنا سنته في الدنيا هنحشر معاه ونبعث معاه ونبقى رفقاؤه في الجنة بإذن الله. أنا هسيبك بقى تعيد الفيديو وتركز فيه تاني عشان تحب النبي، فلما تحبه تتبعه، فلما تتبعه تدخل الجنة معاه وتعيش بقى معاه في الجنة بقية عمرك خلود بلا موت. صلوا عليه وسلموا تسليما.